شو دايما بتقولوا لنا ما تكذبوا ما تكذبوا ما تكذبوا، وبس ما نكذب بتعيطوا علينا. يومي يي، وين اخواتك؟ دي عم بتلعب نايا وكريم عم بنودر على الرقاصة. يومي. Okay، دي عم بتلعب نايا وكريم ما عم بنودر على الرقاصة. يومي. شو؟ طب ما بعرف وين اخواتي. يومي، كيف تحكي عن خيك هيك؟ شو قلت لك انه عم بنودر؟ عم بنودر على الرقاصة. خيك بتعرفي كتير منيح انه اشترى النادور قبل ما تيجي تسكن حدنا هيدي الرقاصة. قصدي اقول يسكنوا حدنا هالجيران جداد، بعدين دفعني حق تلسكوب بلوي لانه بحب يطلع على نجوم، عم بنودر على نجوم خيك، جاي تقولي لي عم بنودر على الرقاصة على الجيران؟ Okay sorry. معلش يا بيي، خلص. كريم عم بنودر على نجوم. ها؟ برافو يومي. يلي بأوضة الرقاصة. نعم؟